اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. حي ولد باب الله جاكم، حي ولد باب الله جاكم، حي حي أنا تاع الله لولد باب الله، حي أنا تاع الله لولد باب الله، أنا تاع الله لولد باب الله، حي أنا تاع الله، حي. الله يسكن لك بنيتي، الله يبارك فيك بنيتي. ولد باب الله جا، حي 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 ولد باب الله جا. السلام عليكم. حي ولد باب الله جا، حي ولد باب الله جا، حي حي ولد باب الله جا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حي ولد باب الله جا، حي حي ولد باب الله جا. اشرف الله يهديك، اشرف الله يهديك، اشرف اسمع عليا وخرج عليا هاد الشيء هذا وهاد العجاجه هادي، خرج راه تخرج ليا على ال client الله يهديك. بالعكس ولد باب الله جاك وغادي يجيك الرزق بزاين. يا ودي الرزاق والله باب الرزق حلو لراسك، انا اعطيني التيساع ياك يلا سيدي. هاي ولد باب الله جا، هاي ولد باب الله جا، هاي ولد باب الله جا، هاي ولد باب الله مشى، هاي ولد باب الله مشى، هاي. وين غادي الجديدة ها ولقيتو حيدة فريدة والحنة فيها جديدة، شفيفها يوردو العطشان هاديك لالا على بيضا الوحيد. وربي غربي كتبت علينا نمشي نمشي وكاملين العوام. كلشي عندي يا مولاي، كلشي عندي. سير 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 راك خارج. هاكاك هاكاك هاكاك. الله يعاونك. واش ما تعطينيش اتساع؟ اسيدي عطيني اتساع، شحال من مرة تبريت منك؟ مباركة مباركة، شوفي راه انت خاصك العوين في هذا ال parking، خاصك اللي يعاونك. وعباد الله قاده براسي، تشكيت عليك، هادشي درتو بعرقي، ما لا ما بغيتش. الله يهديك، راه مباركة، راه خاصك راجل، شي نقرا فين يغبر نحاسك. واخا تبقى بوحدك على وجه الارض انت. لا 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 لا. شي تاع بسلامه، اش خاصك؟ خاصك شي وحده تخلي لك دار بوك. هي انت تكوني مراتي. وما بغيتش، سير بحالك، عطيني اتساع. تزوجي بيا. تمشي؟ لا تمشي. مباركة على الشيطان، مالي شنو فيا؟ تمشي بحالك ولا لا؟ مباركة اش كاين؟ سمع اش غنقول لك. سير رول. جمعة مباركة. لا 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 لا، ما تمشيش. لا دوز اختي دوز. خطير خطير الخطير، انت فين غبرتي؟ هاي هاي، واش شد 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 الشفار، دراري شدوا شدوا الشفار، واش شفار شفار، واش شفار، شدوا الشفار. اختي اختي واختي، انت شدينا لك. واختي واش شفار، واختي انت شدينا لك. اختي راجلي. وانت داك راه راجلي، سيري تنعلي الشيطان. انت اش من راجل؟ وتفرقوا على الرجالة اللي بعيالاتهم. نعلو الشيطان، حنا كاع وليات تفاهموا بالعقل. عفوينيده عفوينيده، سمعتيها اش كتقول؟ قالت لك الخاتير راجلها بات ولادها. ايه راجلي وبات ولادي، عندك فيها شي مشكلة؟ ايه عندي مشكلة. واش انت غنقول لك؟ راجلك واحد الشفار منو ما كاين، دا ليا فلوسي، ما كاين غير 10 دراهم شقفة في العواشر 400 ريال 1000 ريال، وضحرم تيقول لي اري الفلوس نجمعهم نشري triporteur وندير لك عزو ونجيب حاجيب. حدك تما. الا كان شي شفار راه انت الشفاره اللي باغا تدور ليا بالراجل. حاشاك حاشاك، كون كانت فيك الفايدة وكنتي معمره ليه العين ما غيجيش يقول لي انا وحداني وكنشوفك في هذا ال parking غادية جاية تشهيتك في داري، هو اللي باغي يتزوج بيا. وانتي سيري راه لقاك حمقى وهبيله ولا تريحي. ايوا انت هو والد بروطه تاع الرموش عاد بغيتي تتزوجيه، اللي عطا الله عطاه. قال لي شمتك، قال لي عرفتك. والله يكون ما جيتي صح مني تندقدق. وانتي سيري وحيدي عليا، وما عرفتي غادي تفرقي مني ولا غادي نوليو في شي حاجة اخرى. انتي غتمشي غنجبدها معاك. لوا لوا لوا. والله حتى باغا نشير عليك. الله يهديكم العيالات، الله يهديكم، وصافي نبقاو نتفرجوا فيكم. صافي صافي، تهدنوا تهدنوا، الله يهديكم. هاي هاي، ها ولد باب الله جاكم. كل مرضى في اخي. واش كدير الهيش؟ واش شربتي العصير دموله؟ حنا مازال تما مخاصين فيه. دير النية دير النية مرضي الوالدين وما تخافش. وانا من نهار اللي حليت هاد القهوة وانا كنشد الدبان. هو حمد الله جاب لك الله ولد باب الله، بغيتي تعمرك هاد القهوة. واسيدي الا عمرتيها ما يكون على الخير. مرحبا، انا شتي هاد الحبات كل حبه ب10 ديال الكريان، ها انت مع داكشي ديال الحسنات. ها ها، حي حي حي. حي، اعوذ بالله ماشي. صافي درتيها يا المنحوس. اش درت؟ بعد عليا. يا قمر ديال الوالدين قلتي بغيتي تعمر القهوة، انا عمرتها لك، اش باقي بغيتي؟ خرج عليا خرج عليا يا داك النصاب. شنو بغيتي تضيعني في رزقي؟ غادي نحرص عليك الملوك ديالي. خرج عليا. نصاب صافي. حي، ها ولد باب الله غادي يخرج عليك. ها اجي يا صاحبي، ياك انت قلتي لي بغينا نبخروه لتحت والمدابزه عندك الفوق، وانا مالي؟ ياك انا بخرتيه لتحت. ها حي، ها ولد باب الله مشى بحالو. حي، ها ولد باب الله مشى بحالو. حي. ربحي بنتي وولادك، ها هما جايبين الشمكر، ها هما الله يرحم والديك هما الدراري دقدقتوا ليا العظام. ايوا باقي تخطر ليا هنايا، خاص والديك التعلاق، تعلم تضحك على ليلياتك. الله يعطيك الخلا، ولا خليت لها دار نبرد قلبي. نهار منحوس. تصنتي ليا تفوت ليك الراس وتجي فين بغات. والله ما بقاو فيا الفلوس، انت راكي عارفه انا بالمنصب ديالي مدورة صريف، ما كيبقى فيا راسي. عباد الله طاح عليا الدل على راجل. نحيا نحيا، الوقت كيدوز وانا باغا ندير الوليدات. انا تسنيت 6 شهور وكاين بوليدات، صافي راه كبرنا. الا كان الولاد غا مع بحال هذاك منو بوك وحبيبتي حمامو ما ينوض وسخ. انا بان ليا ما هنا راجل ما هنا رجله. واه قولي واش انت ما عندكش مراية في دارك؟ شوفي هو كي داير، لا زين لا دين لا مجي بكري. عشيرتي حدك تما تحديتي الحدود، نعايرو انا وما نبغيش اللي يعاير. على بوت كان غيكون بات الوليدات. هي قولي انت بتحبي. لا والله العظيم راه الا حققتيني في وجهه عنده شي حاجة، عنده النفس، عنده النيف. البرة تا هو عنده النيف، انت شتي ها كبير في المناخر بنيتي خاوي. سيدي ربي حنا، سيدي ربي حن فيه. ما عرفت مالي مع النحس، عزيزه عليه ما باغاش يتفرق معايا. تصنتي تصنتي ما فيك ما يبكي، دموعك غاليين بنيتي، وقوي الايمان. وجهك باقي يخبز ويقرص وتجيبي سيد سيادو. يا ربي انا طلبت لك التوام بالسبعه، 7 رضادع وسبعة عليكوش وسبعة على الفراشات، وخاصك 7 دور بالحمام باش تركبي ان شاء الله. يا سيدي ربي هادشي اللي قالت غا 5 2. الله يسلم. يلا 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 جري جري الصقعه تروحي جيبك خاوي. ولد باب الله جاب الله. حي، ولد الله جاب الله. حي، ولد باب الله جاب الله. حي، ولد باب الله. السلام عليكم. عليكم السلام. الله يطول عمرك، شي بركة الشريفه، الله يطول عمرك الولد باب الله. حنا كاع ولاد باب الله سيدي. ايه. اه. مرحبا. هلا. كاينه عندي البطاطا والفلفله والمطيشه، هاك الله يسهل عليك. لا بنت باب الله، انا ما عنديش فاش نطيب، ما عندي لا كاميله لا والو. هاكاك. ايه. واخا نعطيوك سيدي الطيب. لا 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 لا، طيب هو طيب تيضرني في كرشي. طيب الا كان شي بركة liquide وصافي. liquide تا يضرك في كرشك، تصير تخسر ليا في السلعة قدام ال client. حاشا. آه؟ حاشا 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 بنت باب الله، ما تنخسر لك شيء. وهذا الشيء اللي عطى الله. صافي. عجبك ما عجبكش، هذا الشيء اللي كاين. ما كاين شيء. انا راه فايتك عبد الصبر. حي. إيه، أعوذ بالله. حي. مشى بحالو. حي. حي، اعوذ بالله، مشى بحالو. يلا غسير، خلات منك الدنيا، شاف حالو. ولد باب الله، راه تاع الله يا ولد باب الله، راه تاع الله يا ولد باب الله. حيد عليا هادشي راه كيضرني. هذاك الباله، خلي عليك الراجل. خلي راه تابع عنده تابع، خليني نبخر ليه. ما عنده تتابع، والله ما كاينه شي تابعه من غيرك، انت اللي تابعه. خليني ندير خدمتي الله يرضي عليك. انت واش من انت كتهضر؟ انا اللي كندير خدمتي، راك داخل عليا ال parking ديالي. كيفاش ال parking ديالك؟ هذا ديالك، شكون اللي خدام هنا؟ شكون اللي داير؟ اجي اخويا، اجي اجي الشريف، اجي اخويا اجي. الله يبكي عليك، عجبك الحال دابا؟ ها هو مشى، لا انا لا انت. انت خويا من تسلطي عليا، ما كنت تثق فيا عينك، ما عمرك ما شتي شي وحده قاده. حي، اعوذ باب الله جا حي. شتي هادي؟ شتي هاد البركة؟ شتي البركة؟ ديرها على قلبك، ديرها على قلبك مزيان. يلا تمناي اش بغيتي تمناي، تمناي اش بغيتي تمناي، تمناي هكا. يا رب يا ربي راك عالي وعالي. هي، اعوذ باب الله جا. اهي. آه. اش هادشي كيغرغر؟ واش عندك انت؟ لا لا لا، هذه كلشي ما تديهاش عليها. اراي اراي لك البركة، اراي البركة. حي، اعوذ باب الله جا. حي حي، اعوذ باب الله جا. اراي ديك العصا. انت يا كتبان ليا حتى انت بنت باب الله. وحياتك كلها فيها تمره والنحس. ولكن ان شاء الله غادي يفرج لك الله. هي، قولي لي، واش ملي كتفيقي في الليل ما كتلقايش راسك عرقانه ومسهوته؟ ها وتحسي براسك بحيلة واكله العصا، ها وكتحسي بعظامك مخرشين، كاينه ولا ما كاينه؟ ها انت بسحوره، فهمتي؟ شحال من حاجة كتبغي ديريها وما كديريهاش وما كتقدري، كتلقاي فيها العكوسات. ها كاينه ولا ما كايناش؟ انت مسحوره ومحسوده ومكرفصه، كاينه ولا ما كايناش؟ ومزغوبه. ومزغوبة. سول عشيرتي فوين اذا كنقولها ليها، راك بحال الا عايش معايا. حي، ولد باب الله جا، ولد باب الله جا. ان شاء الله ديري نيتك، ان شاء الله وغادي يفرج عليك الله سبحانه. ها هي ان شاء الله غادي تفتح في وجهك. دخلت عليك بالله. هاد الليلة ان شاء الله غادي يجي سعدك يدق عليك باب دارك. بصح؟ اييه. بلاتي. حي. بلاتي. ولد باب الله جا. ها شوف. حي. هادي ديال السعد. حي، ارى تاع الله ولد باب الله. حي حي، ولد باب الله مشى، ولد باب الله مشى، ولد باب الله مشى. ها ولد باب الله جا. هي هي، ها ولد باب الله جاكم. هاي هاي، ها ولد باب الله جاكم. هاي، السلام عليكم. با مسعود، تحب الخاطر. امضرا ولدي، داكشي علاش وصيتك. علاش وصيتيني؟ ويلي النكرة، راه داك الفندق فاش ساكن انايا عرفتي راه عامر الشماكريه والبق تيجري فيه، ولكن داك البق كاع ما فيه ولاد الناس. عرفتي انا نقول لك وقول الله اعلم. اييه. والله الا عندك واحد الزهر كيهرس الحجر. حب الله. ويلي. بحالاش؟ سي عبد السلام. سي عبد السلام. انت تبعني وخلينا من هاد الملاغه هذه. سي عبد السلام، سي عبد السلام. سي عبد السلام، تفضل با مسعود. شكرا شكرا. كيف ما قلت لك با مسعود راه انسان معقول والله يعمرها دار، وكيف ما كتشوف راه على قد الحال وباغي غير شي ميحل صغيور. ما عندي كرا لا راجل. لا لا، بس انا ماشي راجل. ولا اش بان لك نعماس؟ ها والسي عبد السلام يدير النية وتهلا في هاد ولد باب الله، راه ما غادي يخسر لك الله سبحانه. المحل اللي عندي محترم وفيه غير العائلات، وانا راه ما تنكريش فيه الزوافريه. لا سي عبد السلام، انا والله الدبان ما تنهز فيه العين بالله. انا راه داخل سوق راسي، انا راه واحد الراجل dégourdi. وانا سي عبد السلام الله يجازيك بخير، دير معايا هذا ال plaisir، الله اللي غادي يتهلا فيك ويعطيك صحتك. با مسعود ضربوا على حسابي، ولا كانت شي حاجة حسبها عليه. ابا مسعود انسان معقول، الله يعمرها دار ونيه وبركته. باركتو. باركته. كاين شي معقول، كاين شي نيه، كاين. ما كاينش حتى حراميات، ما كاين غدر. بنادم هو الدنيا اخرتها الاخرة، واللي شركتي الطعام تكون معاه نيشان، ما كاين تشلهيب. حاشا. جوج حاجات ما تنحملهمش. شنو هو السي عبد السلام؟ تاع حراميات وتغبر في الاول الشهر. لا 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 لا، السي عبد السلام انا راه برزقي، والله يجعل البركة في الجواد. ايه بسم الله، كل خير موجود. عطا مو الدنيا، قول بسم الله. بصحة والراحة السي عبد السلام. واخا شي كويستين بس. لا خوي. نوض وشوف، انا غادي ندير معاك مزيان. هالمحل ياك يومين غنعطيك. جبتي لي فلوس الكرا تبارك الله، ما جبتيش فلوس الكرا خوي لي المحل. ها صافي ولد باب الله، انا معك. راه هذوك السويرتات. شوف هالساروت، ما نوصيكش. هالمحل راك شتيه، الضو غير يكون هاني، راه انا كنحيد الحلقة، انا غنركب لك الحلق ويدوز الضو. غير هو اللي نوصيك، اللي نوصيك. اش قلتي لي سميتك؟ انا ولد باب الله. ولد باب الله. شوف تيقار المحل، انت شتي الجيران كاينين غير العائلات وداك الشيء ديال خيطي بيطي وداك الشيء ما عندنا ما نديرو به. كون هاني اخي. ولا داك الشيء ديال هادشي ديال التباخيره ديالك والدخاخن والحضره والذبيحة ولا داك الشيء ما نهضروش. كون هاني. ها انت شوف، هذيك الكارسونيه شتيها؟ التقار ما توصلهاش. شوف اللي يجمعك انت ما بين هاد الناس كامل هي طواليت مشتركة. المشتركة؟ المشتركة، وهنيتي راسك. شكرا. صافي؟ شكرا نعماس. سير جيب حوايجك. ها؟ سير جيب حوايجك. انت السي عبد السلام اش من حوايج؟ الحوايج اللي تشوفهم هادو اللي فوق كتافي، ما عندي لا حوايج لا والو. كاين الله الولد باب الله. ايوا فين لا شتي المحل راه خاوي، لا الدص باش غتفرش واش بان لك اخويا عبد السلام هادشي اللي كاين؟ صافي. شوف انا غادي نديباني لك شي حاجة فرشها هاد الليلة هادي على ما تدبر، هي هذيك ندير الحلق ديال الضو باش يكون لك الضو. شكرا سي عبد السلام، الله يسقم لك الطريق. امين. الله يطول لك العمر، الله يخليك الوليدات. صافي عطيني غير الفلوس. صافي هما تعاون لي التعب. واخا سير دابا يجيو الفلوس ان شاء الله. سير الله يحفظك اخويا عبد السلام. تيقر. الله يحفظك اخويا عبد السلام. ما نوصيكش. يا بسم الله. ما نوصيكش. يا بسم الله، يا بسم الله، يا هل المكان، يا هل المكان. الله الله. الحمد لله، الحمد لله، الشكر لله. حي ولد باب الله جاكم. حي هاد المكان واش دابا خير. هاي هاي أعوذ بالله جاكم. هاي هاي أعوذ بالله جاكم، أعوذ بالله جاكم. هاي هاي. الله الله، الحمد لله، شكرا لله. هاي هاي. ولد باب الله جاكم. هاي. اكما نوبتي عندك مول القهوة نديرو ليها شي. الله يحضر الساعة ما يكون داك العصير فيه شي حاجة. الله الله اخويا اخويا الله يرحم باك، حل حل، راني تنموت اخويا، حل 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 اخويا السي محمد. شكون انت سيدي؟ اش كدير في الطواليت ديالي؟ لا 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 لا، انا مسعود، الله يرحم باك، هاد الهضرة ماشي ديال دروكا، الله يرحم باك، راه عندي الفلانات على سبه، حلي حلي الله يرحم واش باك. كتفهم ولا لا؟ واش كتفهم ولا لا؟ اش كدير في داري؟ كتهجم عليا في الطواليت ديالي؟ لا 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 لا، الطواليت راه مشروكه، حيت السي عبد السلام اللي جاب لي هنايا هو اللي قال لي الطواليت مشروكه، فهمتي؟ وحلي الله يرحم باك، حلي، راني مزير، راه غادي نموت. الله تخلونا ديروا حتى حاجة في خاطرنا. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اولي هذا مول المبخره، لك اخويا تابعني حتى لهنا. لا لا اختي، ما تبعك ما والو، لا ما تبعك شيء. لا ما تابعنيش. واش كدير في باب الطواليت ديالي واقف عليا كالميمون؟ راه الطواليت راه انا وياك مشاركين فيها. مشاركين فيها. داك بيخي ديال عبد السلام اللي كرا لك. تلقى والدي، تلقى والدي، نوريك كيفاش يطلع ليا الرجال للسطح ديالي. قطع القلب. دخل دخل. دخل. Trop tard. يعطيك الخلا، يعطيك الخلا، يعطيك الخلا. اللي شاف الوقفة وشاف الرزه يقول هذا نبات. واش كيعجبكي؟ قغا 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 مامو، الرجال ما كيبكيوش، هادشي اللي تيوقع لكاع الناس. شوف شوف، اعتبرني بحال ماما. دخل غسل عظامك وغسل هاد الحالة وهاد حيد عليك هاد الروايح وحط دوك الحوايج نصبنهم لك. ما جايب معايا الحوايج، راه هاد الحوايج هما اللي عندي. ماما ماما، هادي ماشي ماماك، هادي هذا سيدي مباركة poste في ال parking، كتفهم ولا لا؟ يلا دخل باش انا ندبر لك ما تلبس. شكرا. الله واحدة. دخل دخل. ما يجري قدامي. صافي الله بركة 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 بركة، الله يرحم فك، قتلوا لي الماء. واش عرفتي عيني عيني دخلني الصابون، ويلي. يلا يلا، راه حرقني الصابون بعينيا. سيري سيري عندهم، الله يجوجك ويحضرنا في عرض. سيري سيري، يلا الله يرحم باك، الله يرحم باك. سيري سيري عندهم، الله يجوجك ويحضرنا في عرض. سيري سيري، يلا الله يرحم باك، الله يرحم باك. شو هذوك الحوايج حطهم نصبرهم لك. صافي صافي، الله يطول عمرك، الله يحفظك، الله يعطيك ما تمنيتي في حياتك. ولكن الماء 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 راه تحرقوا لي عيني، الماء الماء الماء. جامعة اللافاجة العوينات. مباركة، قجرتي عليا، ضريتيني في خاطري، ها زدتي فيه. ولا غير كنضحك معاك، الله يهديك. اجي اجي دوز تعشى، اجي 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 اجي، الله يرضي عليك، والله حتى دوز. اجي تكون قشابتك واسعة، اجي تعشى. واه بسم الله. انت مصارنك غير غروبينه ما كليتيش شحال. اسمح لي، يلاه ما درتها بعاني، غير كنضحك معاك. تعشى تعشى. عرفتي مسعود، قبل ما تدق عليا الطواليت كنت كنفكر في داكشي اللي قلتي ليا. شنو قلت لك؟ باللي السعد اليوم غادي يدق بالي. ايوا دابا انا جيت دخلت عليك، انا منحوس وصقع. انا منحوس. وصقع وانت زهرك كحلو عوج. هاي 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 على الحبان جالسين كتشركوا الطعام دايرين ليا طاجين. ولد باب الله، ولد باب الله اللي ما فيه دغل، ما كاين غير المعقول، ما كاينش الغدر، ومسكين كيخمم غير الاخرة، عيني غير في الاخر. الفقيه اللي كنا كنتسناو بركته بيه فيه الشنطن بالزربه، ترى البوراق انت وما دارهاش. ومزيانات اللي جابك الله، شوف مالك مسكين معايا الراجل هنا. راجل؟ ما بان لي انا تا راجل، الراجل الوحيد اللي كاين هو كتهضري لي على هاد الوليه. ها وهذا راه هو قال لي انا ماشي راجل. واسمع من جمع راسك شوية، عارف اش تقول مع فمك؟ الراجل هذا قال لك ماشي راجل. احترم راسك باش نحترموك حتى حنا. نحترم راسي هي كمباركه، راه انت اللي خاصك تحترمي راسك اللي جالسة ليا مع هذا النصاب هذا اللي النهار وما طال هو كيدور ولد باب الله، ولد باب الله، ولد باب، وفي الليل كيقلب الفيستا. اسمع، الليلة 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 تخوي لي محالي. لا السي عبد السلام راه تلقى غير ما فهمتيني غير انا غادي نشرح لك. اش عندك ما تشرح لي؟ قال انا ما فهمت، عاد انت غادي تتفهمني ولا واش خوي لي محالي، خوي لي محالي. الليلة وبهاد الحوايج، وفي الحقيقة السي عبد السلام ما غاديش نطيح لك كلامك، ولكن بهاد الحوايج نخرج في الزنقة، عرفتي الزنقة ما كترحمش اود السي عبد السلام. اسكت اسكت يا مسعود اسكت، ما عنده فين يمشي دابا. طلعت ليا في دماغي انا مخالطة في عظامي، غادي يبقى في بيته وانت داك ميخي. والله باقي دخلتي في السوق اللي ماشي سوقك يا تنوريك اش طلعك عندي السطح. انا عاد كدور من زمان. هلا مباركة، ديما كتفهميني غلط، ديما فهماني انا ناوي الخير، باغي ندير في هذا الراجل هذا الخير، باغي ندير فيه الخير، ولكن ما يستاهلش. ها انت شوفي جايب ليه ما يفرش وما يتغطى، ها وكنت مازال كاع غادي نطلق ليه الضوء، واني ما يستاهلش، وانا اللي درت. غتخوي ليا محالي، محالي غتخويه ليا الليلة الليلة، فهمتيني؟ شوف حط داك الشيء وسير الدق، والروايدك ما باقيش يدوروا هنا. روايدي ما غيدوروش، واني هادشي ما غاديش نحطو، وخلي روميو ديالك خليه يتكلاصا هاد الليلة هادي وبلا ضو. غدا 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 ان شاء الله نلقى السوارت ديالي في باب المحل، وما نعاودش نشوف رجليك كيدوروا هنايا، وما نعاودش نشوف كمارتك. مشطبه لقاع ان شاء الله. شتي اش قلت لك؟ قلت لك انا راه من الحسوس كاع. ها شو دابا كاع مازال ما سخنت بلاصتي، وشوفي هادشي اللي وقع. واش هذاك الميخي خلعك كتلعب؟ لا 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 لا، ما تيخلعني حتى حد، الخوف من الله سبحانه حي. غير انا تنبغي التقار وما تنبغي الصداع. مناش خايف عليا؟ شنو المشاكل مناش خايف عليا؟ خايف عليك من هضره الناس، هضره الناس. يهديك، الناس غيهضروا فيك درتي ولا ما درتي. سول عليا امي فريدة وغارقه غارقة في الاشاعات حتى لهنايا. تخلص سكراتك وكمل عشاتك، انا غنمشي ندبر لك باش تبات، وتا من اللامبه نجيبها لك، الضو غادي نضوي لك. لا لا لا، انا الماكلة في الليل في الناس ان شاء الله تتاكل. لا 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 لا، كل واسكت كل. بسم الله. هادشي اللي وقع بحال كنتي حاضر. ربي تحني يا ربي. ولي شتك جلستي، نوضي نوضي نعطيك شي تكوني خدمي على راسك، يلا نوضي. والله ما فيا اللي يتحرك. قولي يا العشيرة اش بان لك؟ بغيتي الصراحة ولا بغيتي ربيبتها؟ عرفتيني كنثق فيك، قولي اش بان لك. نقول لكم ما تقلقيش. وغنتقلق لا بديتي كتجبدي عليا كيلاستيك. دوي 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 دوي. عاد البارح تواقفتي مع جنابك وعرفتي بلي الخاتير كان ضحك عليك ودي لك رزقك، ياك ولا لا؟ ايه واش جاب هادشي لمسعود؟ انت راك نيه، الريح اللي جاي يديك نيه نيه نيه. ايه هي انا نيه، والله ما كاينه شي مجبده بحالي ما ديريهاش بيا. هو حقا الخاتير كذب عليا ودا ليا فلوسي وقال لي غنتزوج بك، وهو مجوج وعنده طاشمه الدراري، ولكن مسعود راه ما طلب ليا والو، ما قال ليا والو، انا اللي بقى فيا وبغيت نعاونو. هذاك غير راجل درويش. بقى فيك ولا حيت قال لك السعد حقه غادي يدق عندك في الباب؟ اقولي لي انا باب دق فيه، واش باب الدار ولا باب الطواليط؟ هي حقا لا، هي ما تدققيش. لا هذاك بومبي خرا راه ماشي ديال الجواج. قلتي لي دريويش ياك؟ دريويش، الله يجعلني نتيق، الله يجعلني نتيق. مولا نوبه. هما جاو، هما جاو، هما جاو صحاب البارود، هما جاو جوادي جايين، جوادي انا جايين. جيت هاد باش تشوف لي واحد. سكوت، جوادي جايين في الطريق. سكوت سكوت. سكوت، قال لك سكوت. لا لا سكوت. هما جاو صحاب البارود. انا جيت باغي سكوت، قال لك سكوت. لا نسكوت نسكوت. ها ها، الله يرحم الوالدين. واسكوت، قال لك سكوت. واسكوت، قال لك سكوت. انا ساكت. هما جاو. نسكت اسيدي نسكت. دابا جاو. الشفاخن على الدخاخن. دابا جاو. شوف هرب عندك. الله يرحم لك الوالدين، الله يجازيك بخير ويشد لك في الصحيحة ويعطيك ما نويتي في خاطرك ويطول الله في عمرك. الا ما انت شوف هذا واحد الكيلوط ديال واحد مسخوط الوالدين تسلط عليا، ما عرفتو منين تسلط عليا. شوف بغيتك نعم سيدي، شوف هججو خويه، عرفتي ما يبقاش يدور هنا يريح، ما يبقاش الشقف ديالو يبان في هذه المدينة هذه. الله يجازيك، انا راه عارفك انت دقه. شنو هادي؟ كيلوط. كيلوط؟ شنو هذا؟ كيلوط. هذه كيلوط هذه؟ بالي هاد السيد ضرك بزاف على حسب هادشي اللي كنشوف. ضرني هو سيدي، انا غير ضرني، شاوي لي القلب ديالي، شاوي لي وداك القلب اللي انا باغي، وهادي سنين وانا تنقلب على هذاك القلب، ناض هو وداه ليا وشوى ليا قلبي. وانا شوف والله والله سيدي تسحر لها. حاجتك مقضية. جوادي مكونيكتين. الله يرحم والديك. حاجتك مقضية. الله يرحم والديك. ها؟ شناش؟ كيلوط. كيلوط؟ شوف يا استاذ، انا جوادي ما كيهبطوش لهذا المستوى اننا نسحروا لشي انسان حقير حتاله ما كيعتنيش بالنظافة الداخلية ديالو. شوف ايو لوح عليا هاد الكيلوط، هاد الكيلوط ما نشوفهاش حدايا، ديال مصالح لا اللباس لا السحور لا حتى شي حاجة. غير شوف كيفاش دير لي، انا راني محن وجاي عندك ضارب الطريق. الله يرحم. رميها في شي زبالة الا قبلوا عليها. واش ما هاد الكيلوط ما بغيتش نشوفها حدايا. ما عندك ما هادي راه مصالح لا السحور لا اللباس لا حتى شي حاجة، غديها تلوحها في اقرب مزبلة. شتي صباعي، شتي الاصابع ديالي. الله يرحم والديك. الاصابع ديالي صافي قسم الوباء، ما نقدرش نغمس مدى الحياة. ولكن انا علاش جاي عندك كاع؟ قالوا لي قضي لي شوف لي هذا الغرض وداك الشيء اللي قلتي لي انا مأدية. الله يرحم والديك. شوف يا سيدي، انا جوادي ديكونيكتا. غير شوف كيفاش دير، الله يجازيك بخير. انا داخل اورلين دابا. راه قال لك اللي قال لك. لا ما والو. الله ينعل بوك السحر اللي ولدك. اش داك تمشي للزين وانت يا راجل مسكين، الزمان يغلبك في الحين. ما سمعتي شي اش داني، سمعتي شي اش داني. مسعود اش كدير؟ الله الله ياك لاباس؟ الله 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 الله، مشيت فيها اللامبركه. واش مت ياك مت، انا غادي نموت ياك. الله يرحمني الله يرحمني. ويلي موت عدو كل ما يبغيك غير خبيشه صغيرة هذيك، علاه ضربتي في القلب؟ مالك كنتي كدير؟ اللامبركه راه اللي صقع صقع، فهمتي؟ انا بالحق فرحان بداكشي اللي درتي معايا اليوم، وفكرت نجيب لك شي cadeau ولا شي حاجة، ودرت في المدينة تاعيت ما لقيت والو، وانا نلقى هاد السفيحه. وفي الحقيقة لقيت ما كاين ما احسن من هاد السفيحه باش تحيد عليك الحسد وتحيد تنقي لك طريقك من الشوك ودوك العديان يعطيوك باتساع. ساع وليت جبتها في راسي انا الاول. يا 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 تيسخه قلبي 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 قلبي. انا عمر شي حد مسعود ما كبر ليا الشان ولا شاف فيا ولا داه فيا، وما كاينش اللي عمرو شرا ليا 4 ريال كاوكاو. صافي صافي ان شاء الله غادي نشري لك 20 ديال الزريعه. سير سير مسعود، اللهم انت عليك كبر بك. ارى ذاك الصبيع، ارى لهنا الصبيع، ارى هنا. اوف شدك تمشي للزين وانت يا راجل مسكين، الزمان يغلب ياك. ما غاديش نموت ياك ياك يا دكتور؟ واش تقول لي بخدام؟ بغيت نقول. ديالي نخليه ليك، نخليه ليك. حشومه حشومه. بركة بركة بركة. I love you، I love you. تو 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 تو. مباركة، في الحق انا جبت لك هذا ال cadeau هذا، هاد السبيحه راه مزيانه تبع ذلك الحساد ودوك المتابعين ليك. والله العظيم مسعود الى العينين عليا هكا كلشي حاسدنا على المنصب في ال parking. راك مشيتي للزين وانت يا راجل مسكين. لا سمعتي شي. داني إيه، هلا حشومه، وين حشومه؟ حشومه. مباركة. حشومه. مباركة مباركة يا لالا مباركة، يا الغزالة، يا مرضية الوالدين، يا حبيب الغزالة. هي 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 هي. بركة، اجي اجي نمشط لك شعرك، اجي بركة. حشومه. اجي اجي، عطيني يسفي حسين نمشي بحالاتي كاع. عرفتي هاد الفكرة اللي طاحت عليك راه ما عمرها ما طاحت على مباركه. واش تسطيتي يا مباركه؟ تديري عقلك انا على الشيطان. نديرها انا، عجبتني هاد الفكره، عمر شي حد ما دارها. توكلي على الله. مزينها فكرة ومزينها فكره، عمر شي حد ما دارها. درتها انا، تبدا شكون انا؟ روي توكلنا على الله. سعود سعود. سعود. بركة، داكشي باش ما كاين، جيتي تزوريني؟ انا داك الصبيع اللي مريض. بغيتي تعالجيني؟ نعالجك واش فاتح على راسك، وهادي غير ضريبة صغيرة. مسعوده ولد الناس، انا جاية طالبه راغبه فيك بالحلال او ولد الحلال. اويلي مباركة، اش هاد الكلام تتقولي؟ قول بسم الله، انا ما غاديش نلقى احسن منك، انت ما غاديش تلقى احسن مني، متضلعه وبالمنصب ديالي وكاع علامات الساعة بانوا فيك. كاع علامات الساعة بانوا فيا؟ ايه، علامات الساعة ديال حياتنا ووليداتنا. ملي تلاقيتي النهار الاول اش قلتي لي؟ الليلة غادي يدق السعد بابك، سعد السعود، ماشي الزهر ماشي الميمون. واخا باش توقف عليا في الطواليط وتدق عليا، درت ما في راسي ما يتعاود، ولكن باش تجي وتجيب لي cadeau هادي عمر شي ادمي ما دارها معايا، باش تضرب بالصبع ديال الخطبة، لا لا ما يمكنش نغمض عينيا، غادي تضربني شي دعوه. انت هو الراجل اللي كنت ديما كنحلم بيه، انت بات وليداتي بلقيس وسليمان. اش شريف، اش من بات ولادك؟ انا البارحة تلاقيت معاك. غا كيتخيل لك غا تسحاب، والله كنعرفك من شحال هادي، انت هو الراجل اللي كنت ديما كن حكم على حبستني البكيه. انا كنت ديما كنتمنى نولد جوج وليدات، البنية نسميها بلقيس والوليد نسميه سليمان، وهذا الشيء راه ما غيكون غير معاك انت. والله لا الشيطان مبارك، راه انا ما سوقرت لك والو، انت في الحقيقة بنت الناس، قلبي لك على شي واحد يطلع فيك، اما انا راه واحد الصقع مني ما كاين، والله انا راه غادي تكرفسي معايا بحياتك. عرفتي انا بغيت نتكرفس، انا يا بغيت نتعذب، شغل شي حد فيا. شو الله يعطيك ستر، ضرب لك واحد جوج تميرات وزق وحدك الحليب. غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم عنبوني غادي نمشيو للجوطيه، تلح عليا دوك الدرابل باش نمشيو نضربوا الكحل في البيض. لا غادي تضربوا الفعالين ان شاء الله اللي غادا تضربوا. شنو بغيتي انت؟ ها مباركة، ها مباركة، شنو هاد التخربيق هذا؟ شنو راه هذا سحر ليك، راه سحر ليك هذا، والله تسحر ليك. ماشي شغلك، ماشي شغلك، راجلي سحر ليا وما يبغي لي يسحر ليا تماك. يا سيدنا جاج الهضرة هادي، راجلي والسحر ما تسحر، انا يخرجني من هنا الله يرحم باك. خرج خرج انا اتساع بعد انا حبس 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 حبس، فين غيمشي؟ اويلي بغيتي تتبيا ولادي، شكون اللي غادي يكون بوليداتي؟ وانت داك الصريصر ديال جوج دريال هذاك كميخي اجي كتكجدر عندي، غادي نبلع على ولدك هاد السطح. ها مباركة، ها مباركة، راني جاي كنجري لك في الخير. ها انت شوفي، خديت ليه الكيلوط ديالو ومشيت عند واحد السحار باش نفك لك هذاك الثقاف اللي متقفك، راه سحر ليك والله تسحر لك. ها انت ها سيدي الله يرحم باك، راني الكيلوط ديالي انت. خليتيني النهار كله وانا خفيف، راه اللي ديالي. وسير بحال قسما بالله باقي تخطر هنا تنديك راري بك عند المخزن. سحر ليك، راه سحر ليك مباركه، ثقي فيا ثقي فيا. وعباد الله خرج عليا وخرج عليا وخرج عليا وخرج عليا، سير بحال. ها والله تنقرب للطرح بالله، والله معايا لا فرحتو ابيا ولا بيكم. ها بلاتي ها بلاتي، سير بحالك سير بلاتي ياك مباركه ياك. صافي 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 يلا. اجي اجي اجي، قول قول بسم الله، قول والله ما غتندم. انا في الحقيقة ما نادمش، غير انا خفت عليك انت يا وصافي. مشي سوقك، ضرب التمر. شتي علاش نقول لك مباركة، شتي هاد الصبوعيه ديالي كون عرفتيها والله الا جلستي معايا هاد الجليسه هاد السيحه ديال البلاد. هي شتي كون عرفتيني جيت كريت حداك كون هزيتي حوايجك وبدلتي الساعة باخرى. ما انا مطفره وراه تا انا صقعه، يمكن صقع مني ما كاينش. انا راه باطل العالم في الصقوعيه، الله يجيبك على خير. واش بالك انا مني تزت طاح الظلام وكان الكسوف، الوالدة كيعاودوا عليها كانت صح من ظالم، ولدتني من هنا دموا الامانة امنتو من هنا. يجيبك على خير. راه واحد الحملة جات للدوار ديالنا وحشات كلشي، راه سلكت هنايا غير فوق واحد الخشبة دا الماء ودا الهيل تسع اللوان. ودي مرت الوالد الله يسمح لها اش دوزات عليا. واش بالك كانت تعلقني من شفاري. راه اش نقول لك، اجلك حل هو انايا. عرفتي هذيك العائلة عندنا هذيك التريكه والو، شي جاب الله الممات، راه حنا غادي نقارضوا ما تبقاش عندنا العائلة. واش بالك انا كانت في عمري 11 عام كنلعب باقي الطرومبيه مع الدراري، انا البنات ما كيلعبوش معايا، مسميني راه من الحصة. مرت الوالد بغات تزوجني براجل دار سنان الاخر عنده اكثر من 100 عام. وحتى انايا ما عمرني فكرت نتزوج، حين عرفت انا هذوك البنات ما غاديش يقبلوا عليا. انا قبلت عليك، انا بغيتك تا بغيت عليك العصا. مباركة، وانا علاش الشيطان مباركة؟ الله يهديك، انا علاش الشيطان واش بغيتي تزوجي بيا؟ واش بغيتينا حنا نفرحوا ويضحكوا فينا الناس؟ واش دابا انا اللي غادي نقولها غادي نعاودها عباد الله، غدا غادي نمشيو للجوطيه تبدل عليا دوك الحوايج وغنضربو بحال في البيت. في الحقيقة الله مباركة، احنا اللي غادي نتضربوا حنا. غير قلتو صافي وما تجراش مني قلت الصواب. عليكم السلام. تفضلي. تفضلوا مرحبا. اصحاب الخطر. لا بغى الله سبحانه وتعالى انا ومسعود بغينا ايوا ان شاء الله بجوج. كي قالوا سيادنا اللي هرب للزواج هرب للطاعة. حسن جدا. جبتوا الوثائق؟ معلوم. اي شحال معلوم، شحال هادي وانا كنتسنى هاد الساعة تقول لي الوثائق. ما كان زوين. بسم الله والسادة. وقيلا ما سولتوش على الوثائق الخاصة بعقد النكاح. عقد ماذا؟ عقد النكاح. واش نقول لك السيد العدوله، راه حتى البارح في الليل عاد دوات فيا مباركة. ايوا مبارك ومسعود، الله يكمل بالخير. حتى الوثائق راه هي سهلة، دغيا غادي تجمعوها. غادي يخصكم نسخه كاملة من رسم الولادة، غادي تطلبوها قصد الزواج وشهادة الخطوبة ونسخة من بطاقة التعريف الوطنية وشهادة طبية كتاكد بانكم ما عندكم حتى شي مرض معدي. شكرا. قول يا مباركة، واش عقلتي على هادشي اللي قلت ولا تكتب ليك؟ انت راه كتعرفني راسي خفيف، انا ال parking السنتر وبين كنعقل عليها عاد عاقل. ساهلين، انا غادي نسجلهم لكم. قولوا لي اتفقتوا على المهر والمؤخر؟ معلوم. لا لا لا، عندك السيدة العدوله راه في الحق راه هي اللي دوات فيا، هي اللي بغات تعطي المهر ها مسعود ها مسعود صافي، انت غتعطي المهر انا غنعطي المؤخر، المؤخر عليه. لا لا، غير بغيت نقول لكم بان الراجل هو اللي كيتكلف بالمهر والمؤخر. اي مقيد مقيد، راه راجل انا، راه مقيد، واخا تشوفيه هكا. الله يكمل بالخير. تفضل اسيدي. شكرا شكرا. السيدة العدوله اللي معنا. الله يتويكم الخير. شكرا، الله يجعل يطول كلشي عمرك. مبارك شكرا، ومسعود. الله يطول عمرك. بسم الله. بغيتك، انا اللي بغيت نقول لك هو انك ضروري خصك تمشي عند الطبيب باش تتاكد بان ما كاينش حتى شي مرض معدي لا قدر الله الوليدات يمشيو. بسم الله الرحمن الرحيم. الا الوليدات حدك تما، الله يعطيك الستر. خليني نمشي دغيا نجيب لك الوثائق ساعة ما كان انا عندك تضربي لينا الكارنه. حبيبي داكشي ميسر بالزربه كي جيت. ما شدوكش تجري شي عملية ولا شي حاجة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. واش داروا العملية؟ داروا لي التلفازه بالزربه وغنشوف الطبيب من بعد. دخل دخل، سير انت دير التلفزيون باش نمشيو دغيا نديرو داك l'acte. تدخل تيخلعني ليبرا وداك. يا خواف، ما كاين لا برا لا والو، بغا يديروا لك التلفزيون التصاور. هذا هو الطبيب. ايه، عرفتي سميتو هذا؟ داك الدكتور. عرفتي سميتو؟ العربي. لا لا، oui. تيعاودوا عليه ظريف. ايه، تيعاود مكنزز. ايه، مكنزز هو مسكين. واش هو اللي بغى هو اللي غادي يجي عندك تيدوز. الله حسن عواني مع هاد الدكتور. دغيا كيديروا لك داكشي بزاف كاع ما كيديروا. شي شكر ما كاين والو، كاين لا شكر لا فاني. خواف نوض. صافي، دعي معايا دعي معايا دعي معايا. اييه لاباس. هو ال dossier ديالك. الدكتور صحيح صحيح، نعم سير. الله يرحم باك، قرا لي عافاك. الطبيب هو اللي يقراو لك. كتسمع ولا لا؟ دابا والله حتى ندير لك الشوره اليوم، والله حتى ندير لك العطاء. غتعطيني ولا لا؟ بعدي مني بعدي مني يا البايره، لقيتها بعاني بزز، راه عندي لالاك في الدار. بزاف عليك لالا تكون عندك، غتلقى احسن مني. انا ما باغياكش، دابا انا عندي سيد الرجال. يلا عطيني رزقي. واش كتسمع ولا لا؟ عطيني رزقي عباد الله، الشفار ما كتخنزر فيا. عطيني رزقي، عطيني رزقي، عطيني رزقي. طلقي طلقي منه، غادي يموت. طلقي منه. شكون انت؟ شنو؟ انا هو مسيو ديال البايره. شكون هذا خينا هذا؟ هذا هو داك اللي كان خاطبني، هذاك اللي كان شافرني، هذاك اللي قلت لك دار لي كاع الحصيص، هذا هو ولد الحرام. خليني صافي. زكاي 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 زكاي. طلع طلع، راه الرزق ديالي، راه رزقي، راه رزقي. قداو لك، عطية. انا رزقي ولا غادي ندير معاك شي مصيبة كحلة. يلا انا رزقي. يلا صافي عطية. اسيادنا شاد الفوضى، راه سبيطار هذا ماشي الزنقة، هنيونا شوية. شنو عندك اسيدي؟ لا لا، بغيت غير نتزوج. هو اللي بغى يتزوج راه ما كيديرش الصداع والمشاكل، راه كيصيفطوا مولاهم غير الحبس. واخا هز هادشي هذا ديالك وتبعني، الله يرحم الوالدين. دابا يسحبني باقا وحدانية، ما عرفتيش راني محسبه بالرجال. شوف تصحاب واش هو قاعد. اي دابا تفاهم انا وياك. لا يخطيك عليا مسعود، درتي لي الهمه والشان. واخا سيدي تفضلوا. عطيني لي دوك les radios عافاك. نعم. هادوك les radios اللي عندك في يديك. عطية التصاور. هي ناويين نتزوجوا ان شاء الله. هي ست قبيلة كتب الله ان شاء الله الرحمن الرحيم. ايوا مباركم سعود. لا دكتور، مباركم سعود. اييه. واخا الشريف، واخا تزيد معايا شوية. اجي. لا هنا، هنا الشريف، هنا تفضل معايا هنا. إيه، غير جلس، جلس، غير جلس. حل عينيك وشوف فيا. لا عينيك ماشي فمك، عينيك. شوف فيا مزيان، شوف لهيه. لا بعينيك، خلي راسك، خلي راسك ودور غير عينيك. شوف لهيه مزيان، شوف فيا، شوف لهيه على اليمين. C'est bon c'est bon. عطيني يديك عافاك، يديك بزوج. زهري ياك، زهري. تبارك الله تبارك الله. شنو عندك في هاد الصبع هذا؟ أستي شنو نقول لك السي الطبيب، ما شاء الله واحد شوية ديال الصقوعيه، نعم هادشي اللي كاين السي ياك الطبيب. اسيدي. إيه. واخا غادي تخرج عند الممرض على برا وغتقول لي راه صيفطني عندك الطبيب باش يسوانيهم لك وعاود رجع. إيه، شكرا نعم شكرا. شكرا يا دكتور. لا غير بقى يا لاله، غير تسناي راه غادي يرجع. لا ما عندها كيديو لك الخاتم. لا ما تخافيش. بغيت غير نسولك واش ما كان كيشكي من شي حاجة، ما كان كيتبع على شي دواء، كيشوف شي طبيب؟ لا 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 ابدا، هذه 3 ايام باش عرفتو صحيح فصيح، صح من ظالم، الوقفة والهيبة والمبيخره. لا لا هدا كان عنده واحد بحال تقول حاس بعضامو بالصقوعيه والنحوسيه، ولكن هادو ما تياخذ عليهم حتى دواء، تزاد بهم. كان هانيه ما طيقتوش. المهم في هادشي كامل راه خصو عملية في اقرب وقت ممكن. ويلي حيت الحالة ديالو خطيرة. اويلي اويلي اويلي، عملية! الله يا سيدي ربي اش هاد النحس. واش انا دكتور ما نلبسش la robe؟ واش عباد الله سليمان وبالقوس ما عرفوش باباهم؟ الله يا ربي الله يا ربي. غير تدني على الله وعمري قلبك بالله، خلي ايمانك بالله قوي، كما بغى يكون الحال راه الاعمار بيد الله. لا حول ولا قوة الا بالله العلي. هذا راه ماشي النعس، هذا راه بوقلي بالكحل، وما قال بوصفير، ما قال كلاوي، ما قال سكر، الموت. راه قلتها لك، قلتها لك الساعة انتيا راسك قاسح. واش دابا مسعود حنا حيت مقردين ما من حقناش نفرحوا؟ لا من حقك، ولكن انا ماشي من حقي. عمرك ما تقول هاد الهضرة، انا وياك راه واحد. هي هاد الهضرة تنقول لك انا تنحاول نقنعك، حيت دابا شحال من مرة تنقول لك الزواج خصنا ما نتزوجوش، ولكن انت اللي في راسك راه في راسك. انا راه ما غنتخلاش عليك واخا يوقع اللي وقع. عاودتي هاد الهضرة الله يهديك. واش دابا حنا كاع مازال ما تزوجنا وشوفوا اش واقع، اما الا تزوجنا ما عرفتهاش بيطرا. ومن الخير مسعود من الخير، ها حنايا بهاد الجواج عرفنا راك مريض غنعالجوك الحمد لله. وحنا بيت تعالجيني، على ما سمعتي الطبيب اش قال؟ ها قال لك بانه انا وليت بحال شي طوموبيل غير carcasse، اما الموتور ما بقات خدامه فيه حتى شي حاجة. اسيدي حنا غادي نشوفوا شي mécanicien numéro 1. لا غادي نشوفوا شي واحد خدام في la ferraille يكون مزيان. شوف مبارك الله يجازيك بخير، خير ليا وليك. انا عندي فكرة غادي تفوتيني وتدبري على شي ولد الناس اللي يصلح لك وتعيشي مع الحياة، اما انا راهي غادي نكرفسك. واش انا الهضرة اللي قلتها غادي نعاودها؟ انا راه ما بغيتك غير انت. شوف عمر قلبك بالله وعمر قلبك بالايمان، حنا ما غنخليو حتى باب ما ندقوه. شوف ان شاء الله انا وياك ربي كبير وقلبنا ابيض وبغينا غير الخير. ريتك. شوف سير للدار الله يرضي عليك وارتاح ليا، انا جاية غنجيب شي حاجة ونجي. انا جاية سيدي. اوف اسمح لي ارى عليك هادو اراهم وسير للدار ياك. اييه صافي. ولا على هادي القضية راه مزيانه. شوفي انا الله مبارك انا غادي نمشي نجيب واحد التمريحه نسرح رجليا ونشم شوية الهواء، عرفتي راه دقت فهمتي. الذي وغتموتي واقفة الصقعه، تكيسي على راسك تكيسي على راسك. والله حبيبتي ما عندي كاع شي حاجة. درك يتعالج ان شاء الله ويولي لاباس. شحال من واحد قال ليه الطبيب راك غتودع، صدق الطبيب غادي قبل منه. طرات المرت خالي فكرتيني، داوها للسبيطار قالوا لهم لا ما نقبلوهاش هذه، بلاصتين فيها واحد اللي باقي فيه ما يتعالج. ديو المرأة لدارها توادع مع حبابها وتموت فيها على خاطرها. ولا لا صباح الصباح صبحت صح من ظالم تقولي كانت حتكتب. مشاو على الطبيب يقولوها ليه، قالوا لي مودي هذاك الدكتور راه مسكين صلى الفجر وقرا ما تيسر من القرآن ونعس ما فاقش. والله عشيرتي وما تساليني حلوف الا هاد الهضرة اللي قلتها لمسعود. اجي دابا الزغبي الطبيب غيموت. انا ما عرفتش غنقول لك، هو العمر بيد الله حبيبتي. لا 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 ما بايناش عليه علامة الموت. ويلي الطبيب على من الزينات وقد طولو وقد عرضو. هذاك الزغبي ديال مسعود اللي مرت بقى فيا وبقى فيا راسي وبقى فيا الوليدات سليمان وبلقيس، غادي يتيتموا قبل ما يشوفوا باهم. العشيرة والله ما نتخلى عليه، غادي نوقف معاه تيبرى. او عرفتي شحال هادي وانا كنقلب على راجل. قلبي على راجل، سعدك مكفس اكثر من سعدي. تسنى راجل راك صقعه وصدع اكوش. على الاول جمع لك الحصيصه وزاد، والثاني معطوب. وديري لي اخوتي كروسه ونضل وجيبيه هنايا، قيل يجمع في الغرامة. هذا الله يعفو علينا وعليك. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. الله كوبيده ديالي خلعتيني عليك. مهموم، عرفتي الهم ما بقات عندي لا حياة لا والو. يا خليني الله يرحم باك، خليني. الله ينجيك من الهم، عدو كل ما يبغيك. دابا ان شاء الله كل شيء يتحل. سبحان الله العظيم، لا مباركة واخا هكاك تتسقي في هاد النباتات. والله الا غير باش نحيت من الريا باش نبرد وصافي، وهذه فيها الروح، ما ربما الله سبحانه وتعالى يرحمنا انا وياك. يا السلام عليكم. ها الرعده عاوتاني جا. اجي ياك ديك ما باقيش طلع عليا السطح. لا انا غير شفت مسعود ما بانش، جيت نسول فيه. مسعود كاع ما مسوق ليك، فهمتي؟ مسعود راه كاع ما عنده فين تقيل. شوف هاد الهضرة هادي سير كولها، سير. انا خلص ليا فلوس المحل ولا خوي. لا سي عبد السلام، خصك تفهم بان الدنيا كلها، الدنيا شتي كلها فيها الله سبحانه ثم الموت. صافي شوية الخير. شوف ميخي شحال كتسال، انا وياك ما بيناتناش الحساب، نتفكوا من هاد الجلاخه ما يبقاش طالع نازل علينا. شحال كتسال؟ المحل 700 درهم. اييه عطاني 100 درهم عربون في القهوة، بقات 600. ياك الحساب باين. ها ولكن عبد السلام بزاف، 600 700 درهم كثرتي، 14000 ريال c'est trop. السي وهذاك هو الثمن ديال هذاك البيت. انا نقول لك 700 درهم وزايدون هذا الشيء اللي كانت كتخلص السيدة اللي قبل منك. وانا مباركة راكي عارفه انا راهي خدام، مولات الدار هي اللي. سد فمك وما تبقاش تغوت علينا، غنمشي نجيب لك فلوسك. اجي يا مسعود باقي ما ضربتو الكحل في الابيض. ومنين بعد العقوبة هذيك انا راه الا صبحت غدا وصبحت لي الحل وبقاني بخير وعلى خير، راه ما نقولها لحد. ياك لاباس؟ ودي راه مشيت عند الطبيب وقال لي عندي مشاكل ومهموم ومكرفص ومضيوم. هي ياك ما لقى عندك داكشي ديال السيدة ولا؟ بسم الله عليه، بسم الله عليه. ان شاء الله انت اللي يكونوا عندك كاع الامراض. صافي صافي، ما تعطيش، ما تعطيش، ما تخلصيش، لا ما تعطيش كل شيء. الله يرحم باك. شوفي تبردي شوية. شوفي انا راه دابا راه باقي عندي شي 3 ايام نقدر نموت، واش انا غادي نعيش الشهر كله؟ شوفي الا بغيت تخلصيه الله يرحم باك باش ما نضيعوش، اعطيه النهار بنهارو. تعطيني النهار بنهار، انا خدام معاك انايا بالناي، ومازال مسعود كتهضر على الفلوس، وانت ما تعرف واش هنا ولا هنا تعيش ولا. شوف راه قضيتك حامضه يا الصقع، حامضه وفات الحموض ديال ليه. صافي سكتونا، هاك راه حسبتها محسوبة، خاصها شي 13 درهم. هكذا يلا دق. هي ما كاين زواج. كاين الزواج ضد فيك ان شاء الله، وتبقى ليه 6 دقائق في عمره غنتزوج به. ياه الله. دابا مسعود مريض مسكين، مهلوك، والطبيب لقى عنده مرض، وخصو يبرا. باش تزوجوه. باش تفرحوه. باش انا تنكدوها عليا. اييه اجي نقول لكم، انا عندي واحد ال plan، زعما انا قلت ندير الخير مع مسكين، هو مريض وهذاك الشيء. قلت واحد ال plan، بما انه هو مريض والواحد دابا شنو اش غيدي من الدنيا، اش غادي نديو حساب الفلوس راه يشبر وربحه ديال. دوي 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 عصبتيني. خصو يمشي للحبس. يا خصو يصفى عليك. فهموني، غير فهموني، شوف فهموني، انا عندي تجارب شوية في هذا الشيء ديال شوف دابا مسعود مريض، ياك خصو عملية، الا دخل الحبس غتولي الدولة مسؤولة عليه. شنو؟ وغتولي الدولة خصها تكلف به، خصها تداويه، خصها تديه للسبيطار، خصو يدير العملية، خصو يبرا باش نتوما تتزوجوا. انا هادشي اسي اميني سمسار، الله يهديك، واش قبضتي فلوسك؟ يلا دق قبل لا نصدق معاك في شي حاجة طابت وشي حاجة تحرقات. دخلت عليك بالله السي عبد السلام والمحبة اللي بيناتنا، واش هادي ماشي غير حيله باش تفرقني انا وكبيتي؟ هذا هو المشكل بيني وبينك مباركة. هادشي كما حنا كنا ما كتثيقيش بيا، انا علاش غنبغي لهذا الراجل هذا شي حاجة اللي تضر؟ انا باغي غير الخير، بغيت نقاد ليه شغلو، بغيت ليه الخير. انا هادشي اللي انا قابله. مباركة بغيتي تفرطي فيا ياك؟ ايه انا قابله. الله الشريفة. سمعنا السي مسعود، انا مقرده، انت مقرد، انا منحوسه وانت منحوس. واش غادي نبقاو دايرين يدينا مورا ظهرنا وكنتفرجوا ما كنديروا والو؟ انا هاد العقرب راه ما تنطيقوش. ولكن غدا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نمشيو نسولوا على راسنا، الا كانت فعلا الدولة كتكلف بالمرضى ديالها وكتفتح ليهم، غادي نشوفوا كيفاش دير تدخل واحد 15 يوم للحبس، يديروا لك عملية، تخرج من العملية من تما لعند العدو. اذن مزيان، اذن دابا على هذا الحساب خصني نخلي ضربو شي واحد. لا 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 لا، غير خليك حتى الغدا وقلب لك على شي مونتيف صحيح. وشوف ها هادشي اللي قلت لكم، لا ما تيقتونيش سيروا سولوا على راسكم، ولا كاع من الاحسن، وانا راه عارف شوفوا لكم محامي. المحامي غادي باش دير العمل، المحامي هو اللي غادي يقضي لكم. شتي يا ربي يا ربي عطي الحبس لهذا الراجل، راه مزيان وقلبه طيب. يا ربي راه غير نيه ومهور. يا ربي ما تنساينيش في القفه، مرة جيبي لي كيف تكون عامرة الحبس يا ربي، وما بلا سكر، جيبي لي بلا سكر. كنت بغيت نوض نخلي ضربه. هي انت يا غير نشوف هاد الجريمة اللي غادي يا ربي. مرحبا تفضلوا. شكرا. غادي يدير لكم غريبة شوية، ولكن في المكتب ديالنا راه كاين الحلول ديال جميع القضايا. مرحبا. الله قلتوا لي القضية ديال الو هاي عندنا واحد tueur en série. اش هذا؟ هادشي اللي قلت، قاتل متسلسل سفاح. يا سلام يا سلام، وهذا شحال قاتل؟ 80. اويلي 80 ديال البشر، رجال ولا عيالات ولا غير دراري صغار؟ لا هذا حاشاكم متخصص في الحيوانات، قطط، كلاب، حمير، بغال، اي حاجة، ما كيخلي حتى شي حاجة. يعطيه الخلا. وشحال غيخرجوا ليه؟ مؤدب غالبا. لا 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 اويلي لا، وحنا كتسنى غنتزوجوا؟ لا لا نشوفوا، ماشي مشكل، كاينين الحلول. مازال شوية، مازال شوية. عندنا واحد السرقة، واحد السيد كشفت واحد الفيلا خلاها على الدص. اش بان لكم؟ لا هذا مزيان. شحال ديال الحبس؟ عامين. لا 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 ويلي الوليدات ما يصبروش، سليمان وبلقيس وحشوا باهم. لا شوف حاجة اخرى. شوف شوف شي حاجة شوية موالمه شوية. واخا الله يسلمك بخير بخير. قول لي دوز الحبس في اسبانيا. كيف اسبانيا؟ واش ما عايش معنا كريستيانو رونالدو حتى هو كشطوه خلاو على الدص، نديروك انت اللي كشتي. وانا ما نكذبش عليك اخويا، الا كان الحبس اللهم حبس بلادي ولا حبس بلاد هاد الناس. واش هاد الهضرة هادي؟ رونالدو تكشطوه في دارو وانا بغيت نمشي ندوز الحبس في الصبليون. واخا دابا نتوما خصكم شي حاجة تكون شوية. كاينه قضية، واحد السيد طاح بواحد القادوس، لقاو واحد خينا هو اللي حيد هذاك الغطاء. هذاك السيد ملي طاح ناض دار شكاية بالدولة. اش بان لكم نديروك انت اللي حيدتي الغطاء؟ هذه مزيانه والحبس فيها شوية موالمه. نوقف معاكم شهرين. هادي وشهرين بعدا مزيانه. الله الا مزيانه شهرين. الله فيا ندفع القفطان. نسولك، قول لي دابا هادي زوينة اللي قلتي شهرين زعما موالمه، الله يجزيك بخير. شحال ديال المادات؟ كاع تمشي 5000 درهم كاع. شحال قلتي؟ 5000 درهم. هي شحال؟ هي 100000 ريال. الله يخليك انت يخليك. واش بغيتي شي 1000 درهم توكلوا على الله. هادشي اللي كاين. شحال قلتي؟ 1000 درهم. توكلوا على الله بسم الله. ياك فيها المباتة؟ واش هادو اوطيل اشريف الله يجازيك بخير. 1000 درهم مزيانه. يلا. الاستاذ جا. سيبي. الله ينعلها السوبيه، الله ينعلها السوبيه. هديتي دواك بعدا؟ اش كدير؟ تبعد لي المكتب. سير بلاصتك لبرا، سير بلاصتك لبرا. الله يسامح، الله يسامح، الله يسامح. مسحها فيا، مسحها فيا، ما قالش لك العيب. اش حب خاطري سيدي؟ قصدنا كل مقصود هو الله سبحانه، وانا ولد باب الله جيت عندك نعم سيدنا، وهذه مباركة ان شاء الله، هذه شركة العمر ان شاء الله مستقبلا. الله يكمل، الله يكمل. وجينا قاصدينك نعم سيدي، جيت على خاطرك، جيناك بغينا واحد دخلني للحبس واحد الشهرين ولا واحد شهرين ونص ولا شي 3 شهور كاع. اش كتهضر بصح؟ ايه تنهضر معاك، راه حيت حنا واقفين عليها. لا شي 3 شهور كاع، ما تفوتش 3 شهور ياك. الله يجازيك بخير. اش كتهضر بصح؟ ايه تنهضر معاك، راه حيت حنا واقفين عليها. واش انت طيح على راسك؟ بحال هاش؟ واش انت ما عارفش بلي راك في مكتب محامي محترم، وبان خدمتنا هي نوريو الناس القانون نخرجوا من الحبس؟ لا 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 لا، ما فهمتيناش، ما فهمتيناش، راه ماشي شي حال. شوفي يا لاله، وهي بلاتي، شوفي يا لاله، هذا راه مكتب محاماة محترم. غادي تنوض توريني صفيح رجليك. ولكن هي الاولى. حسبوا علينا غير الفطور. هي هذا مكتب محترم. يلا سيدي نوض نوض، قال لك محترم. حتى الماكلة راه ما كاين مشكل. تفضل معنا. قال لك محترم. نمشيو نوفل. ها راه القهوة داك المسخوط. ما تعاودش تحط رجليك هنا. انا هاد النسوبيه ما بقيتش باغيها كاع، ما عندي ما ندير باختك، ما بقيتش باغيها. طينا على سلعه. بسم الله سيدي، الله يخلف. يلا زيد من هنا، الله يعاونك سيدي. وعلى سلامتك حبيبتي. عشيرتي لقينا الحل، غندخلوه الحبس. جيت تسطيتي والله العظيم. يلاه جينا من عند المحامي كنقلبوا ليه على شي قضية نلصقوها ليه. وانت مالك على المحامي وعلى المصاريف؟ هي البلاد ما فيهاش الحكام. قال لك اللي بغى يغلب يتوكل على مرا. ارمي عليه الباطل واللي كيضربني والله تيمشي فين يتربى. في هذا الوقت في هذه البلاد الراجل اللي يضرب المراة c'est fini، كيمشي transféré. سيري الله يعطيك العز، دابا غنمشي للدار غير يدخل نقرقب عليه. صافي هكاك كوني مرا. مسعودي مسعودي، فين غادي يا امباركه؟ ما تخافش ما تخافش. لا علاش الشيطان فين غادي بيه؟ راه حشومه، راه حرام، حرام ندخل عندك البيت وانا مازال ما عقدت عليك شيء. حبيبي الليلة ان شاء الله تبات في الحبس. علاش الشيطان اش هاد الهضرة تقولي؟ واش دابا انت ما عندك شي حد في هاد الدنيا من غيري؟ ابدا، واش عندي شي حاجة من غيرك؟ الليلة تبات في حمى الدولة. انا لا، انا ما راني على الشيطان. واش انت شاربه شي حاجة باردة سخونة؟ ها ياك لاباس؟ بربقني صرفقني، يلا عطيني دقدق ليا العظام، صوتني. الشريفة الشريفة على الشيطان، وانا ناموسه ملي كتعضني ما تنقدش نهز عليها يديا. واش حبلا مرا ومسعود انا ماشي ناموسه، انا مرتك بربقني. لا لا لا، واخا مرتي راه الشرع والقانون ما غاديش نقدر نضربك، فهمتي؟ على الشيطان، على الشيطان. شوفي كاع انا هاد البيعة والشري ديال الزواج انا غادي ندير منها بالنقص. زرق ليا العين، زرق ليا العين. اياتا على الشيطان، اش هاد الهضرة تتقولي؟ صبر صبر، نمتيني. مال هادي؟ بربقني للراس. اياتا واش انت هاد المراة مالك دايرة هكا؟ انا هاد المشروع ديال الزواج غادي ندير منه بالنقص. انا بغيت نموت في خاطري. واش عباد الله حتى اللي بغى يموت في بيتو بخاطرو ما كتخليوش؟ عقاك يا عباد الله، هرس ليها. اياتا المصيبة. عباد الله، عقاك يا عباد الله، ومشي وعيطوا للبوليس، عيطوا للبوليسيه. يلا جبتيها في راسك. احنا تهنينا. يلا شي اللي بغيتي. بركة بركة صافي. فضيتي معاها؟ ها؟ انا كنت عارفك غادي دير شي، قتلتيها. والله ما كاين. اجي اجي نشرح لك، اجي شرح لي، باغي تزيدني عليها حتى انا. اجي نشرح لك. ها؟ اجي. قتلتيها. مصيبة مصيبه، واش دابا جبتيها في راسك دابا؟ وضريتوني. موافق يضربك ولا هذه اول مرة؟ دايما مدام، دايما وحده مورا الغدا وحده مورا العشاء، يا بنيا يا كتبي يا ركلا يا نتفا اللي جاب الله. ولكن هاد المرة تبدا عليا بزاف، ضربني ببريق. مسعود واش بريق ولا مقلة باش ضربتيني؟ لا ضربتك كسرونا ام بركة انا الشيطان. الشريف راه ما عندناش السويقه هنايا، اللي نسولك عاد جاوبني. واخا الشاف اللي قلتي انا معاك، احتراماتي لاله. وعمرك ديكلاريتي به؟ لا مدام لا، عمرني ما ديكلاريت به. نحيا الحب كنقول دابا يهديه الله، وما بغيتش نيتم دوك الدراري. لا. وما كيتعطاش شي مخدر؟ لا ايه وقيله، حيت ملي كيشد ديك المبخره تيلوح فيها شي حاجة عينيه تيوليو حمرين وتيتحير، كيتعاطى المخدرات مدام. يبدا يسلخ فيك ويبدا. وانت الشريف اش علاقتك بيهم؟ كتعرف شي واحد فيهم؟ عندك عداوة مع شي واحد فيهم؟ لا لا، العداوة والحب. يلا قول لي شنو شفتي. شفتو قتلها الكافر بالله، قتلها وقتلها ما خلاش فيها، قتلها. حرام حرام عليه، حرام عليه يتكرفص عليها هذيك التكرفيصه كاملة ويضربها. الشريف بركة ما تزوق عليا في الهضرة وجاوبني على قد السؤال. لا بلا زواق، بلا زواق. انا هذاك الشيء اللي شفت كل نهار، كل نهار بعدا هو كيسلخها، وهذاك النهار هذا شفتو قبطها من شعرها، هو من شعرها وجالس يجفف بها الارض ويدخل لها راسها مع الحيط هاكا، تيردخ لها وعطى شي جقنوته وعاد هزها بنص. ماشي حشومه. والسيدة وليه هذه دابا هذه تضرب هذه. عبد السلام ياك، عبد السلام ياك، ما حشمتيش زعما هذا هو يتهلا ولد باب الله، ما حشمتيش ياك اخويا عبد السلام، زعما هذا بغيت تغرقني انت نتايا. اجي دي هذا فتح ليه محضر. دير. اجي مباركة وقعي على البلاغ ديالك. مرحبا. سنينه. شوفي يا مباركة، راه انت السبب في هادشي اللي وصلتي ليه كامل. كون ديكلاريتي به النهار الاول كاع ما توصلي لهادشي كامل. هادك الصح، دابا ديكلاريت به حيت ضربني لوجهي الا وجهي، واه كيقول لك اغلى ما تملكه الفتاة الا وهو وجهها. المهم الا شي الطبيب عطاك شهادة طبية جيبيها لنا نرفقوها لك بالملف. بحال دخلتي ليا راسي من عندك غنمشي عند الطبيب جيب لي ال certificat دخلي للحبس ياك ياك مدام. لا لا ما تسولينيش في خدمتي، سيري انت بحالك. تهلا بركة. الشريف الشريف. نعم. السي بعدنا في البلاد غير اجي وسلخ العيالات. لا حاشا حاشا، واش انا ما خلص العيالات؟ خديتي من عنده البطاقة ديالو؟ انا عندها واحد النسخة ديال العقد زيادة مبهدله. هي الشاف هي اللي عندي، والله الا هي عندي انا، راه ولد باب الله لك وريقه هي اللي عندي، ما عنديش ما خبيت عليك والو والله ما كاينش. هبطوا هذا راه بان لي غيبقى معانا. معاكم. ايه كنتهلاو فيا بعدا، كاين شي عشاء كلشي موجود وشي براتاتين كلشي موجود. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. بركة الخلا والجلا، الحمد لله على سلامتك اللي تفكيتي من هاد الجلاخه هذا. وما كاين حتى جلاخه قدك، راه ما كاينش شي جلاخه قدك عباد الله، هذاك راه سيدي وسيدك مسعود. بركة اش من سيدي ولا سيدك الله يهديك، واش ما بغيتيش تفهمي؟ السيد راه دخل الحبس ومريض، راه غادي يموت تما في الحبس. برا يا لباس عليه تموت انت ان شاء الله. واش ما كتعياش؟ قولي واش ما كتعياش؟ مريض ضروري نسخسخك، ضروري نغوت عليك، وعباد الله نجري عليك من السطح، نجري عليك من ال parking، نجري عليك من الكوميساريه. شتي غنقول لك واحد الحاجة، والله ما تمشي في حالك، يا تندير لك هنا مونتيف غندير صباعي في ودنيا ونغوت. بارك الله يهديك، مالك ما كتفهمينيش، ديما دايرة لي هاد الحالة هادي. اجي شكون اللي عطاك هاد الخطة هادي؟ شكون؟ انا، حيت انا مثقف، انا اللي عطيتك هاد الخطة هادي باش تفكي منه، وها هو دخل الحبس ومريض وغادي يموت تما في الحبس، وديك الساعة غادي تجي تقلبي عليا وغتلقاي عبد السلام كيتسناك بحال اللي كيتسناك ديما. انا راه ديما كنتسناك. يلا سير في حالك المثقف، سير. بركة مباركة. واصبر صبر، اصبر امسي عيد صبر. بقى ان شاء الله لينا والو، ما بقى والو، ونفرحوا ونتجمعوا ونسعدوا كاملين، انا وياك والوليدات سليمان وبلقيس. سعدي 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 بوليداتي سليمان وبلقيس. Oui. مسعود راه بوتينا على الشاف، وهادشي اللي لقينا. مسعود؟ اييه مسعود. ما يمكنش داكشي اللي لقينا. Okay. السلام عليكم. Take your seat. ها؟ Sit down. سير الدين. سير. شتي الشاف، هضري معاهم، شوفي راه تيتكرفصوا عليا، شتي كيديروا ليا. I may change my approach towards you only if you decide to cooperate with us. ها؟ الشاف تنتي معاهم. Enough acting. We know exactly who you are, مسعود السيني. الله يهديك الشاف، اش بغيتي نسني؟ الله اش بغيتي نسني؟ اش نسني؟ We all know that you are the most notorious mafia boss. And you've been hiding the whole decade in Scotland, yes, we know that. But the question that puzzles me is that why you and your associates have returned to Morocco? أويلي عباد الله، شكون اللي برك على ال télécommande؟ عندك شي télécommande؟ شكون اللي برك على ال télécommande؟ You really have no choice but to confess. Either cooperate with us or I seek the answer through my own means. صافي الشاف، الشي ما يخرجش فيا عينك، خلعتيني والله حتى خلعتيني، ولكن غادي نعترف لك بكل شيء. المعقول. يلا كل أذان صاغية. شوف الشاف، راه أكبر من الحوس، أكبر من الحوس وأكثر من الحوس في تريكة بني آدم هو أنا. Bien sûr انت منحوس، حيت دخلتي المغرب وقررتي دير شي حاجة ونسيتي بلا راك مع جهاز الشرطة قوي وصعيب عليك بزاف ومعترف به دوليا. تقولي انا ما عرفتش هادشي اللي تقولي، راه ما عندي علاقة بهادشي اللي تقولي. كنت عارفك ما تعترفش دغيا، ولكن تاكد من واحد الحاجة مسعود، هي غطير وغتنزل وغنخرج منك داكشي اللي بغيت. الشاف انا راه بريء والله، انت بريء بريء اي والله بريء والله، انت بريء اخويا الشاف، والله انت بريء، والله بريء، والله انت بريء. واش في راسكم شنو طاري اليوم ولا والو؟ معاك دويس، حيد عليا من هنا، تقعد. حيد حيد. كارثة طاريه اليوم، واش في راسكم الشرفة ولا ما في راسكمش؟ شنو؟ اسكت انت. كندوي بوحدي. ما سمعتكش. الاخبار والو السي الهش. قال لك السي شدو الدون الكبير رئيس العصابة ديال اسكتلندا. كيفاش؟ ولكن هما كيديروا شافوه عرفوه ولا كيشافوه كيفاش داير؟ كندير بوها اللي كيدور من سوق لسوق وكيدير داكشي ديال البخور. عندك يجيبوه لنا هنايا. الا جابوه لي هي نوض. هذيك هي المصيبة اللي جابوه، مصيبة كحلة. هاي هاو باب الله جا. هاي هاو باب الله جا. هاي هاي لا، انت ضيف عندنا، بصل المخيره ديالك، اي حاجة احتاجيتيها حتى هادو ديالك. مرحبا بك، تحرك. قول لي كاين شي ما نقديو. بالعكس السي الضن، حنا الا بغيت حاجة حنا نقضيوها لك، انا على بلاطو ديالك. شوف الدبانه ما نبغيش تزوزن فوق الدنيا، مفاهمين؟ هم لا بس. واشنو قلت لكم هو ولا ماشي هو؟ هو. يا رب. السلام عليكم. لا ما يمكنش. عافاك بغيت نشوف واحد المسجون. وريني بعدا الفا شنو فيها. شوف ما تعرفش. شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يعطيك السر، بغيت ندخل هاد القفه لواحد المسجون. عطيني la carte ديالك. درتها. يعطيها الخلا فين. ها يا سيدي، بسم الله. دغيا الله يعطيك السر، حيت ديك الماكلة غتبرد. عطيني السمية ديالك. مباركة البراوي. مباركة البراوي. حيت الشفاجر كيبغي يتكال سخون. صافي ندخل القفه. القفه حنا اللي مكلفين بها لاله. هو اللي الراجل يموت بالجوع. واش هاد الشافه جابك الله. قال لك لاله خليك تما، هزي القفه ديالك، ارا داك la carte nationale، شدي la carte ديالك وزيدي قدامي. اول على انا ماناش درت، حنا اللي باغيينك ماشي انتي. زيدي قدامي. وراه بغينا غنديو. زيدي قدامي. وهذه هي طاحت الصمعه على القلح الشام. انا مالي. هذا البيت ديال مسعود، هذا البيت ديال مباركة. انا حلي الباب. inspecteur منى، ال chambre راه خاوية. حلي الباب. المخزن فوق راسي، ولكن ما ديريهاش مني قلت صواب، حتى انا شي شوية متضلعه في القانون. راه خاص واحد الورقة كنشوفها في الافلام الامريكية، الا مديتوها ليا اذا ندخلوا، الا ما عندكمش اذا تخرجوا. ما يمشي انت شريتها اذا ندخلوا. واش تنسخن نعطيوها لك؟ مرحبا بكم. ماشي الدخلة ديالكم هذه ماشي دخلتكم. سمحوا لي شي شوية الدار مرونة، خرجت مدروكه. غير عليكم الدراري ما ترونوش ليا الدنيا. officier منى، ما كاين والو. ما كاين والو. قولي لي علاش كتقلبوا؟ انا راه كنغبر كنضرك كلشي، حيت هاجم عليا النمل، كياكل ليا السكر، كياكل ليا الكعك. الحاجة اللي بغيتيها قوليها لي نمشي ليها قاصده. الا مشيت تعرفت بلا راك خبيتي علينا شي حاجة، راه ما غتلومي الا راسك. l'officier منى، انا خبيت، نجيك الحقيقة غنقول لكم كلشي. النهار الاول طلع عندي مسعود حدا الطواليت، تفرقعوا ليه الفرانات وحاشاك، ولكن تداركت الموقف، صبنت ليه حوايجو والله العظيم الا بيديا. هادشي اللي كاين، ودابا ما خبيت حتى حاجة. على ايام حاولي ما تغادريش المدينة باش حتى الا بغيناك نلقاوك. الله يلا فيك الضحك. واش نغادر المدينة؟ انا ما حتى ما عمرني ما وصلتها، ما نصيبش المنصب ديالي في ال parquet، ما نقدرش نخليه، غادي يديوه ليا. حتى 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 بالنعناع يتشق عليا راسي لما شربت شاي. حتى راني نقول في الغنى ونقول في الكلام، راني ننضم مع راسي. نغسلو هاد الخضيره نديرو شي تكتوكه. officier منى، officier منى، انا مزوقه فيك واحد الدقيقة. باكا كاين شي جديد من عندكم officier؟ شوفي كلامكم هو كبير، ولكن غير بالعقل. واش كاين شي ما فزوزي ولا ما فروزي ولا ما عرفت كي كتقولوا لي غير يدخل الحبس حيت ضرب خطيبته؟ ما يمكنش. ونزيدك راه ما ضربني ما والو، والله ما حط عليا يديه، غير حيت هو مريض والطبيب قال لي ضروري دير عملية وحنا مقردين، قال لي لا داك مخليه مجلي الايام ديال عبد السلام دخلوه للحبس، حيت الحبس كيتكلف بالمشاجين ديالو وكيفتح لهم. دابا حنا غنكذبوا المعطيات اللي عندنا كاملين باش نثقوا بك انت يا مباركة. خاصك تشوفي باش هبطنا مسعود الحراسة النظرية وعرفوا المجرمين كاملين بالله راه هو الدون، كلشي ولا خايف كيتزعزع منه. ايه يخافوا منه، وتا انا كنخاف منه. راه خصك تشوفيها officier ملي كيكون في السوق تيدور بالمبخره وكيبقى ولد باب الله جا ولد باب الله جا، كلشي كيخاف منه والدراهم كتلح عليه، حيت عنده الهيبة. اش غيدير؟ الا لا، حنا غير فضحناه. ونزيدك غنطلبوا التقرير الطبي ديالو، وإلا اتضح بلا راه ماشي مريض وبلا هو الدون، راه ما غتلومي الا راسك. ما قلتي عيب. حتى الا بغيتي تصاور نجيب لك انا الطبيب وعنده تصاور. مني قالت لينا هذاك سيرو ديروا له التحاليل، لقينا نقدر ندخل نقول له نشوفها غير غير ما كاينش. السلام عليكم، انا فنيده مولات البصاره. جا عندي مسعود واحد النهار وجاب المبخره والعجاجه ديال البخور وقال لي انا ولي الله اعطيني شي بركة، وعطيته من داكشي اللي عندي، عطيته الفلفله والبطاطا والمطيشه، وهو يقول لي لا انا ما عنديش فين نطيب هادشي، عطيني ال liquide. وملي سمعت كلمة تاع ال liquide بان ليا شلاهبي ومجرم. الله يحفظنا ويحفظكم من بحال هاد الشلاهبي هذا. ودابا غادي ديروا كبيسو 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 باش في المرة الماجيه نعاود لكم كيفاش هجم على صحيبتي مباركة في الطواليت. هاي هاي على عشيرتي، ما بقيتيش ساعده هزابوق. المشاهدات المشاهدين، كنقدم لكم صاحبتي مباركة شو، صاحبتي وشريكتي في القناة، اللي غادي تفتح لكم قلبها وغتعاود لكم كيفاش تلاقات مع هذاك المافوزي وكيفاش هو اللي تخلى على الزعرات ورجع للمغرب على قبلها هي، حيت الحب. تي واش فركلك ولا شنو كديري؟ متبعين ما تقطعوش، احنا غادي نرجعوا لكم، وما تنساوش ديروا s'abonner s'abonner s'abonner. شكرا. ويلي يا صاحبتي، واش ما تعرفيش تقولي كلمة زوينة في القحنه؟ واه والله يرزيني في صحتي الا فهمت شي حاجة. هادشي ما فيه فهمه، ساهل ماهل، ما يحتاج قرايه، ما يحتاج تخمام، ما يحتاج فهمه. هادشي الناس ولات كتقلب على الشوهه بالريق الناشف. وكتحط عليها المال التايق، وانتي هاد الشي جاك مقاد مصاوب مقوم حتى بين يديك، ما دمرتي ما عرقتي ما نشفتي. الله يخلف على السيك مسعود. وشو هو هادشي اللي كدوي عليه؟ اش دخل ليه السي مسعود؟ اصبري هاتي غتفهمي. انا واحد النهار جالسة مع ليا مبيا وانا نسمع كيسمعوا عباد الله كيهضروا على مسعود المجرم. جا عندي ولد اختي ربيع، ولد اختي زينب، قال لي انت يا خالتي فتحي قناة وتعاودي انتي بالصفات والذات على كيفاش تلاقيتي مع هذاك المافوزي. غا هو خاصك تزيدي فخرات صوتي عليه يتشحر مزيان، حيت عباد الله دابا ولا كيعجبهم يسمعوا الكذوب. عشيرتي واش انت فيو؟ واش طايحة على راسك؟ واش الراجل في الحبس وانا نطيح عليه الباطل؟ انا هادشي ال social media ما نحملو ما نقبلو. الا بغيتيه سيري فيه بوحدك، ولكن الا مشى حتى صدق مسعود ما فزوزه ولا فروزه ولا هادشي اللي قلتي ومشيتي تجبتيه بالعار، راكي بعشراني شحال من عام هادي. والله كتعرفيني راني انانية في الحب، راني نحرك نحير الجمل. ياك اصاحبتي سايرة تهدي فيا وانا نشوف بعينيا، هذه هي الصحبة ياك. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، حاشا حاشا. اسمحي لي اعشيرتي، راكي بالمشروع ديالك، راكي بالبصاره ديالك، ما الفلوس البصاره مالها حلال وكثيره وفيها الصريف ودايره فيها البينقه، بركة غا الدعاوي ديال دوك الناس اللي كيتوكلي، بركة غا الكي اللي تكواو ليا يديا بكثرة البصاره والكوانن. على بيلا راه اليوتيوب فلوسو كتار ودغيا وساهلين، راه كتقولي شي هضره شوها توقع لك عباد الله وتحصدي الفلوس وتحصدي الفلوس وتحصدي الفلوس. راني تسرعيت عليك والله، وتوقع لك شي حاجة ما تلومي غير راسك. تصمتي ليا راه يقيسني شي واحد، راه عندي الجيوش ديالي، ونزيدك راه عندي شله من les abonnés، سمعتي؟ غيغبروا ليه لاطر les abonnés. Les abonnés الله يخلف على les abonnés. حبيبي على الدنيا إذا غبت وحشة فيا قمرا قل لي متى أنت طالع. الله الله حبيبي، الله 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 أصاحبي، بركة من هذيك الرجلة بغيت تقبض والرجل الأخرى، الله يرضي عليك. دخل. سمسار عبد السلام عزمي. دخلوا. جلس. ياك ما تفكرتي شي حاجة عندها علاقة بمسعود؟ يا الشفا. يلا قول شنو عندك. دابا انا جيت نشهد، وبالحق نشهد بالحق. واه هذا هو المطلوب. وانت زعما راه عندك تجربه في هذا الشيء، راك دوزتي معنا شي بركة هنا في الحبس. لا ما نسيتهاش، ما حتى نتوما ما تنساوهاش، كلشي كيبقى مسجل عندكم تما في هذاك، وهذاك راه كان غير الطيش. دابا جيني نيشان وقول لي علاش جيتي، ومن الاحسن تكون شي حاجة عندها علاقة بمسعود. دابا انا ملي جيت شهدت النهار الاول، دابا انا ملي شهدت واخا مشيت وداك الشيء بقيت كنهضر مع راسي وكنسول كنقول دابا هادشي اللي ديال مسعود مع مباركة وداك الشيء، وخفت انا لا الشهادة ديالي تفهم غلط، حيت انا شنو شفت؟ انا ما شفتش، انا يلاه سمعت الغوات تميت طالع كنجري مع الدروج، مع دخلت للبيت كتبان لي مباركة منشورة كي الهيدوره، وهو واقف وهز في يديه باله مقلة وهو واقف، وانا شكون اللي غيكون زعما ضربها الجنون؟ دابا اجي نيشان وقولي شكون اللي هددك. ابدا شكون هددني هنا؟ ما هددني حنا الضمير انا اللي هددني وعذبني، وكنبات معذب وكنقول مع راساتي شو دابا هذا، ولا كنت ظلمت انا هذا، ومع انا مثقف. عبد السلام. عبد السلام. لا انا عبد السلام. هذا من الاحسن يمشي بحاله. فين؟ ها؟ يا كواغطي نقيم بعدا الحمد لله. انا حيت انا من غير هذيك ديك اللي كنت اللي تشديت عليها. عبد السلام اجي دي ضميرك معاك. اييه الضمير، الضمير خص الانسان يكون عنده ديما الضمير. وانا هذيك الدجاجة راه ما تعديتش عليها. السلطة هاي شتي مولات المال، السلطة مولات المال عندها هاي دات. بس الدون بقى نلعبوا ولا تغلبنا عاوتاني. بغيتينا نجمع هادشي طويل. بصح نصب علينا. بغيتينا نبدلو ساعة اخرى. لا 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 الكلام ديالك لا والله ما نلعبها. لا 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 والله تقلق. لا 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 والله سيدي تنلعبوا. حزروا. اسمح لينا غنعاودوا نلعبوا وتغلبنا. توكل على الله. هذا اللي ساكت لك اليوم. نعاودوا من الاول. هذا مضمون فيك اسيدي. بزاف نقول لك انا تقول لي انت اش تعرف انت. officier منى هاد الاخبارية خصك تشوفيها. مزيان اللي قبطنا على اليد اليمنية ديال الدون. كنظن خصنا نلاقيهم face à face باش نشوفوا les réactions ديالهم. الطبيب ديال الحبس راه اتصل باش ياكد لينا بلي راه مسعود صحيح في صحيح، ما عنده والو. سيدي خويا ولد عمي ندير انا فوق راسي ونتشرى به العراسي ونقول انا معيك. ولد عمي سيدي مسعود ولد عمي. ولد عمي سيدي مسعود ولد عمي. ولد عمي سيدي مسعود. سوسيني نوض قاعد. ما مساليش. ولد عمي سيدي مسعود. نوض قاعد. صافي صافي. اجوا اجوا الشباب. زيد زيد زيد. اكل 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 زيد اخويا زيد. اكل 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 اكل. سلامة ولد عمي. حل ذاك الباب حل. افتح السبسي افتح. ما مشى. زيد معايا. ماشي. زيد يا ولد عمي زيد. What are you doing in Morocco? You know, I really love Morocco, especially that blue city that called Chefchaouen, and that red city too, that called, I think, yeah, Marrakesh, yeah. Assalamu alaikum. How are you, my friend? Interesting. But I do believe you made a huge mistake entering Morocco and disregarded the fact that we possess a strong security apparatus. The proof lies in how easily we apprehended you, much like we did with your boss, the Don. The Don? The only Don I know is Cristiano Ronaldo. Ronaldo? Ronaldo. I knew you wouldn't believe that we have your boss, our custody. That's why we decided to bring him here. Come here. What do you think? Think of what? The Don himself. Don Quixote? واش عاوتاني شكون اللي قاس ال télécommande؟ واش هاد ال télécommande مرة تتبركوا عليها انا حنا؟ واش تفرجوا بقنوات ولا شنو؟ What do you think of this surprise? Your assistant in person. سن؟ شكون السن؟ Are you serious? First of all, he's crazy. Crazy. دابا فهمت. حين نتفرج في الافلام ديال داكشي الامريكان عرفت شنو هي crazy. يا crazy ياك انت crazy. I see you both are talented actors, but believe me, we have plenty of time to uncover what you came to do in Morocco. Morocco. I love you, chef. I love you. I love you, chef. Shut up! ايش بغيت نشرب؟ ما بان لي ما يتشرب. Rolando. You fat. Yeah. جيعان. How are you? How are you, my friend? How are you? تسنيتك ما جيتي، شحال تسنيتك ما جيتي، مني بغيتك عاد مشيتي، الا عاد رجعتي، عاد رجعتي، رارا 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 رارا. تسنيتك ما جيتي، مني بغيتك عاد مشيتي، اها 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 اها. تفضل السي مسعود، تفضل. سي مسعود، شو وقع؟ سي مسعود كاع دقة وحدة. ويلي ويلي على سي مسعود. واه راه في الحقيقة زعما خايبة هادي، والله إلا زعما خايبة. السي مسعود، كنعتذروا على الخلط اللي وقع لنا في الاسماء، حيت الاسم ديالك هو نفسه الاسم ديال دون المافيوزي، وبامر من السيد وكيل الملك راه تم الافراج عليك. مبروك عليك. لا لا، اسمحي لي، لا ما نتفقش معاك، لا c'est pas logique، لا ما يمكنش. انا اكبر مافيوزي وتقول لي سير، ما يمكنش. انا راه هو سيني ولا سينو ولا سيدي كاع. الله يرحم باك، انا خليني نرجع نحبس مزيان، نريح مع راسي، مهضرين فيا هذوك الناس الله يجازيهم بخير. حسيت بواحد الاحساس عمرني ما حسيت به، وبخير وعلى خير. شنو بيا؟ لا سمحي لي، سمحي لي الشيف، احتراماتي تقديري واشواقي الحارة، خليني مع صحابي. اسيدي خذ راحتك وسمي راسك اللي بغيتي، سمي راسك حتى جيمس بوند. لا انا سميتي مسعود الدون سيني، فهمتي؟ عام سيني هادي ما كاينش. الله يجزيك بخير، وما ما تطمعونيش، انا غير تغديتو فيا وبقاو مضلين فيا. صافي هاي، شكرا شكرا. اسيدي عندي ما ندير برا، انا والفت السلام واحد اخر. لا بغيت ندخل والله الا والفت، هذوك صحابي ظريفين وزوينين وتعاملوا معايا مزيان، لقيت راحتي والله حتى لقيت راحتي. الله يجزيك بخير، خليني ندوز واخا غير شي يومين ولا 3 ايام اخرى. عافاك عافاك. ما تهضرش انت كاع، ما كتعرف غير ما كاين باس. بس الله الله. حبيبي مسعودي، الله توحشتك، على سلامتك. عرفتي بالفرحه نسيت القصعه في الطاكسي، بغيتك تفرش خوالديها هنا باش عمرنا ما نرجعوا لهنا. الله يهديك مباركة، شتي كاع انا نفرش الطنجيه تكون عامرة وتفرشخه ما تقضي والو، حيت اللي صقع صقع، هذا راه صقع. الله يهديك يا مسعود، اش من صقوعيه، الله يعطينا صقوعيتك. واش انت تحكمتي في المجرمين كاملين؟ قالتها لي l'officier منى، الحمد لله صدقتي ما مريتش، غير الوراق ديالك تخلطوا مع الله يرحمه مسكين وواليه برحمة الله الخاتم. على مات داك الشمكة، أعوذ بالله من الشيطان، لا يطيح عليك وتنتفلى عليا، الله يرحمه إلا دار علاش. الدولة غادي تكلف لك بالوراق ديالك، و l'officier منى الله يخلف عليها وقفات معانا. اش بقى لينا؟ اش بقى لينا؟ نمشي ندير شي تحميمة. انت شنو عظامه؟ كاش عظامه؟ كاش بقى لينا؟ نضربوا الكحل في البيض، راه حنايا تعطينا بلقيس وسليمان. الله يجزيكم بركة، اش بيننا وبين شي بلقيس ولا سليمان ولا اش بيننا وبين هاد الهضرة؟ شوفي الله يرحم باك، انا غادي نجيك من الاخر، انا هاد الزواج بيني وبينك علمتني خاطري، ما باقي عندي ما ندير به. ياك؟ اجي اجي، تقلقتي دغيا، صافي صافي على وجهك، انا غادي نتوكل على الله واللي بغى يوقع يوقع. I love you too. Love you too.